شقد معين خشب، شيء قوي. 10,000 دينار بس، تخفيض عليه 10,000 دينار. موبايل طبعا، حامل مال الموبايل. طبعا هذا من تتمدد تلبسه وتفر وتباع براحتك، تقدر تخليه باي مكان، تقدر تسوي stand هيك وتثبته. شكله حلو وسعره بعد احلى، 1000 دينار بس، 1000 دينار بس. سعرها 8000 دينار. مرحبا متابعينا، شوفوا لنا هاي الجزامه ثلاث طرابط، بلاستيك مالتها قوي كلش، بلاستيك مو خشب. سعر stand مال الاعيب مال الاطفال، تجي فوق اربعة مجرات، جوا ثلاثة كبار، ونسيت الجوا اثنين كلش كبار كلش. تقسيمه حلو، هيكل ماله حديد. تعال قربولي، هيكل ماله حديد قوي. سعره بعد احلى، 25,000 دينار بس، اخر قطع باقية. مرحبا متابعينا، شوف كلش قوي ثابت، ما بي رجفه، حديده قوي. ثلاث طوابق 20,000، والاربع طوابق 28,000، والخمس طوابق ليش؟ 35. 35,000، يعني الطابق يطلع ب 7000 دينار. طبعا هذا قزاز فرفوري ذهبي، شيء كلش حلو، طابقين، خط ذهبي، 15,000 دينار، 15,000 دينار. شوفوا هاي المقدمه. طبعا هذا، شوفوا لنا هذا stand الخشب، خشب طبيعي طبعا، مجرات خشب كلش حجمها كبير، اربع طوابق يجي. كان سعره 45، حاليا تخفيض، اخر قطع 40,000. مرحبا متابعينا، شوفوا هاي الكمية كلها على 500 دينار القطعه، وهذا الصغار هم على 500. شوفوا لي الموديلات كلها على 500، طبعا كلها فخار، وهذا الكبار كله على 500. مرحبا متابعينا، اليوم عندنا عرض خاص على الوضع، هاي الكميه.